يلا نسوي لوحة على هالخشبة. نحاول نرسم هالمنظر. أول شي بخلط أحمر وأبيض، حاول أوصل للون السماء. الحين بخلط أزرق بني وأبيض. اللون اللي طلع باخده بحطه مباشرة على الخشبة. عقب ما نشفت باخذ هذا اللون اللي سويناه بحطه هالجهة وبدمجه ويا الأزرق. الحين خلط كركمي ويا أبيض عشان أسوي بالغيوم. آخر شي باخذ بني غامق بحط حول اللوحة. خلصنا، شو رأيكم باللوحة؟ حدها ناعمة وسهلة.